حتى इनकी मद्दात जो है ना, इनमें तूल होगा। क्या होगा? तूल यानी लंबी की जाएगी। जी। حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله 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 ما شاء الله حبيبي، شرح الله صدرك، حفظك الله من العين، اللهم احفظنا. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ठीक, बाद में करते, पहले पीछे करते। وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ये किस वक्त करना? खालिदीन। हाँ जी, ये उस वक्त करेंगे हम मिसाल के तौर पे। وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله الله ما شاء الله. حبيبي ما شاء الله ما شاء الله. इस वक़्त के लिए जोर तो लगता है ना, तकरीबन 50 मरतबा अगर बंदा करे ना फिर जाके वक़फ़ अच्छा बैठता है ना. वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق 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 الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. हो जाएगा حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله الله الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.